وجلست في كوخي المفتوح أراقب المارة من النساء والرجال، ولكن سرعان ما أحسست أنني في حاجة إلى الحركة، فحملت عصاي الطويلة الذي يزيد طولها عن المتر والنصف، وكنت قد اخترتها من أحد غصون الأشجار المتينة، فهي ليست شديدة الصلابة حتى لا تنكسر، وليست لينة حتى لا تنسني، فعصاي لا تفارقني في الغابة أبدا، وهي هنا شيء هام في حياتي، فأنا أتحسس بها طريقي وأهش بها الثعابين والعناكب من أمامي. أخذت عصاي واتجهت إلى خارج زمام القبيلة حيث الأدغال الوعرة، حيث أستطيع ممارسة هوايتي في التأمل في خلق الله من نباتات كثيفة وأشجار عملاقة وزهور استوائية بألوانها الزاهية وفواكه برية بطعمها اللذيذ. كما أحب أن أتأمل وأتابع بنظري سكان الغابة من الحيوانات والطيور والزواحف، وفجأة رأيت أمامي على إحدى الشجيرات شيء يتحرك وكأنه أحد غصون الشجرة الخضراء يتلوى ويتحرك، فدققت النظر فإذا هذا الغصن الأخضر ما هو إلا ذلك الذي يسمونه الثعبان الطائر، وهذا هو الذي حذرني منه فرناندو، وهو من النوع السام جدا، ولكن بالطبع لا يوجد ثعبان يطير، ولكن هذا النوع من الثعابين له القدرة على أن يثبت الجزء الخلفي من جسمه حول الأغصان ويرفع رأسه وجزء كبير من جسده في الهواء، وهو قادر على عمل بعض القفزات، ولذلك يسمونه بالثعبان الطائر. وأعتقد إن هو ذلك المعروف باسم فيلودرايس باروني، هذا هو الاسم العلمي لهذا الثعبان، فيلودرايس باروني، وهو ثعبان لونه أخضر ناصع الخضرة، وطول ذلك الذي رأيته يقترب من المترين، ولكنه ليس ضخم الجثة بل نحيفا رشيقا ولا يزيد قطره عن 3 سنتيمترات، ولكنه يتحرك برشاقة ومرونة تبهر الأنظار. إن حركته اللولبية التي تلتوي إلى أعلى وأسفل في انحناءات انسيابية هي نفسها حركة الموج في البحر، وهي نفسها حركة الرمال في الصحراء، إنها سيمفونية الحياة التي تتناسق إحداها مع الأخرى، وإن فيها جمال ونغم، ولكن هذا الجمال للعين التي ترى، وهذا النغم للأذن التي تسمع،
وللقلب الذي ينبض ولكن أكثر العيون لا ترى، أكثر العيون لا ترى، وأكثر القلوب عليها غشاوة فلا تستشعر هذه الطبيعة. إن حركته اللولبية التي تلتوي إلى أعلى وأسفل في انحناءات انسيابية هي نفسها حركة الموج في البحر، وهي نفسها حركة الرمال في الصحراء. إنها سيمفونية الحياة التي تتناسق إحداها مع الأخرى، وإن فيها جمال ونغم، ولكن هذا الجمال للعين التي ترى، وهذا النغم للأذن التي تسمع، وللقلب الذي ينبض، ولكن أكثر العيون لا ترى، أكثر العيون لا ترى، وأكثر القلوب عليها غشاوة فلا تستشعر هذه الطبيعة. هي نفسها حركة الموج في البحر، وهي نفسها حركة الرمال في الصحراء. إنها سيمفونية الحياة التي تتناسق إحداها مع الأخرى.